فصالك بتهددك، لك فصالك اللي رافع فيهم راسك بتهددك. من 3 شهور عم نعمل جولات على التنظيمات، شي بيقلعنا وشي بيحط رجله بوجهنا وشي مفكرنا جماعة رجله. بالشارع معي 3 اولاد، ابني عمره 7 سنين عنده فتحه بالقلب. هلا حليلهم يطلعوا يفاوضوا، لك ليش نحن اولاد كلب ما عندنا كرامة؟ في حماية لاقعد ببيتي امنه. كلامهم هن مش ضمانه الي، هن عم بدقوا ببعض.